بتشتغل وايت بورد، وبتشتغل ان هي مثلا نستخدم عليها الطباشير او كده. تمام، بيجي معاها البشاره بتاعتها بتتلزق عليها عادي مغناطيسيه. تمام، ممكن ان احنا يعني طفلين يستخدموها، طفل يستخدمها من الوش ده وطفل يستخدمها من الوش ده. وممكن ان احنا كمان نحولها لاشكال تانية، زي مثلا ان هي ممكن تكون مكتب. والميل بتاعها، زاويه الميل بتاعتها بتتغير. ان احنا نفك بالشكل ده كده، والناحيه التانية برضو، وهي بتنزل معانا كده وبترتفع. تمام، وبرده الزاويه بتاعتها بتختلف، يعني ممكن نخليها كده. تمام، ممكن نوقفها كده، ممكن نخلي الميل بتاعها كده على حسب ايه ارتفاع الطفل. تنفع بقى لحد يعني الطفل لحد ما يوصل ل 120 سم، يعني بيبقى طفل كبير يعني. ومن اول بقى يعني ممكن نخليها لحد تحت تحت خالص كده على الارض يعني. وطبعا دي اصلا بتنزل وتطلع برده، يعني الحته اللي احنا بنحط فيها الادوات بتاعتنا بتنزل وتطلع، بيختلف الارتفاع والايه، الارتفاع بتاعها يعني كده. تمام، ممكن نخليها كده، ولما بنيجي على الشكل اللي احنا عايزينه بنقوم لافين ديت كده، ولافين الناحيه الثانيه كده، وبتثبت على كده، يعني الطفل بيستخدمها براحته. السبوره بتيجي لحضراتكم ملمومه خالص، واحنا بنركبها مع بعض يعني بطريقه تركيبها سهله خالص. يعني دي بتكون مفكوكه، الاجزاء دي كلها بتكون مفكوكه، ده بيكون مفكوك، ودي بيكون داخله في بعضها خالص. تمام، بنقدر ان احنا بقى ايه نفردها وكده، ونعملها بالشكل اللي ايه زي حضراتكم شايفينه ده. وطبعا بيجي معاها الطبقه ديت طبقه عازله، عشان طبعا ايه التجريح او كده، الشحن والكلام ده برده على هنا برده ايه الحته دي برده. بنشيل طبعا الاسترتش ده، نشيله ونستخدمها بقى عادي يعني.